عبد الرحمن ام المجمر، ياك جيتي بين المواجه وقبل البحر. الله. لي قلبي راه عمر، طالب التسليم جواد. وانا حليب وهالي لالا عيشة بن سيدي علي، وجيبوا الكسبة جيبوا البنادر، راني مضيوف باغي نتحير. تلقي سراحك ويا لالا عيشة، تلقي سراحك ويا لالا عيشة الحبوشية، وانا حليب وهالي لالا عيشة بن سيدي علي، وجيبوا الكسبة جيبوا البنادر، راني مضيوف باغي نتحير. تلقي سراحك يا لالا عيشة، تلقي سراحك يا لالا عيشة الحبوشية. تمام. واخا خويا بلاتي ندير واحد التصويت ديال الجمهور، ندير واحد التصويت ديال الجمهور. بسم الله على بركة الله. كتسمعينا اختي حنان ياك؟ استنى التليفون ديالي. Déchargea. الا عندك شي زهر ورجعات هي هذيك، اما كيبان لك التليفون مشى. مكاتب ديال الله. ايوا نتسناو نشوفوا القضية كي غتمشي. لا هي كاينه، لا والله لا كاينه بالله. حنان. وين؟ الله العظيم شي انت والله الا كتابيتي لي. سبحان الله، قلت لي الا كتبت لك راه غترجع، ما كتبتلكش راه مشات داتها. ايوا داك الشيء. لا هو الجواد. خير الله. لا هو الجواد. Oui انا كنت كنتصارع في الحبس كندن. انت سميتو عليه. واخا خويا السيدة مهتم بها ان شاء الله. ولكن انا قلت لها انا ما عنديش الورق، انا الورق ما عندي، هادشي باش تعرفوا. هي قالت لك ماشي مشكل، انت تكون راجل، الا كنتي راجل اكثر منها هذه خصها راجل ونص، الا كنتي راجل ونص توكل على الله. شوف الحمد لله، شوف. لان غتدخل واحد المعركة قاصحة صعيبة باش نكونوا واضحين. ندخل معاها. الا ما شوف راه غطيح، غتركل، غتغوت ليك، غتضربك، غادي تضرب. نمشي معاها باللول ستك ستك تندخل معاها. انا تنقول لك انسان ديما خصك تعرف كيفاش تدخل. الا عرفتي كيفاش تقاد الامور ديالك ومشيتي وصرفتي غادي تعيش عارف نطرح كذا في الدخلة ديالها. تنقول لك انسان توكل على الله سبحانه وتعالى. حنان. قول لي اخويا انت شحال ديال الوقت باغي تبقى تتعرف عليها؟ البداية نتعرفوا واخا ندخلوا معاها، يعني فهمت، نضربوا معاها شي بيرات بعدا باش ندخلوا معاها، باش ندمجوا بعدا، كاين باش نديروا بلاصتنا عاد. دركي ليه، دركي ليه. واخا خويا حنان. Oui. ان شاء الله، صافي ان شاء الله ديري لي abonner معاه. ديري abonner. ديري abonner، ديري. تعرفي ديريها، وركي عليه هذاك الزائد ديالو تما، وركسي عليه. Non. غتلقاي واحد الزائد صغيور حدا سميتو، وركي عليه. حدا سميتو؟ حدا سميتو نجيب مهداوي، كاينه راهي اسبانيا، حدا واحد الزائد صغير، وركي عليه. ما عرفتش. هاي كتب تا السمية وركتي على ديالك، وركتي هاي على السمية السمية ديالك. ديالك. شوفي بحال السمية ديالك انتيا فين عندك حنان 48، راك تما نجيب اسبانيا، العلام وطايح عليها. انا بغيت شي بنت الناس طلعت زغرت، بغيت شي مرا، شي مرموره، ماشي مرا مرموره، انا خصني شي مرموره طلعت دير لنا واحد الزغرت. ولا زغرتي حنان، زغرتي. ما نعرفش. حاولي، حاولي. سيري، سيري، توكلي على الله، سيري. شكل اخر. واو، سلام. سيري. على رسول الله. لا عندك نشفه بلاتي. انا نمشيو عند هاد السيدة قالت بغات تزغرت. انا تربيت راجل. لا خاصنا اللي تزغرت تكون شوية القضية سميتها عليه. بلاتي نشوفوا هاد السيدة اللي غتزغرت. السلام عليكم. عليكم السلام. تفضلي. الصلاة والسلام. الصلاة والسلام على رسول الله. إلا جا سيدنا محمد، الله معاه الجاي العلي. عاودي الثانيه. الصلاة والسلام على رسول الله، إلا جا سيدنا محمد، الله معاه الجاي العلي. الله يجعل ربي كل يحفظك بركة. حبيبي. الله يسر الامور، الله يسخر، الله يسخر. واخا اختي، درتي لي abonné ياك؟ ما عرفتش نكذب عليك. ها انت سمعي سمعي، شوف، كتقراي سميتو نجيب Oui. مهداوي، حدا سميت مهداوي كاين واحد الزائد صغيور، وركي عليه، وركي عليه غيغبر. فين كانت السميه ديالك؟ قراي السميه ديالك حنان، تما التحت ديالك. صافي، الامور راه مريقله، تبارك الله عليك، الله يسخر الامور، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، ما شاء الله عليهم، ما شاء الله عليهم. انسان يتوكل على الله سبحانه وتعالى، انسان ما يكثرش الهضره بزاف، فهمتي؟ فتبارك الله عليهم، ناس طيبين، ناس معقولين، الله يجازيهم بخير، الله يفرحهم، الله يتقبل منهم، الله ينورهم. نطلعوا شي بنيه باغا الزواج.